على محمد وآل محمد. حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبت لكم احلى كيكة الشوفان ممكن تذوقوها بحبيبات الكاكاو لأهل السكر والدايت، وان شاء الله تعجبكم وتنال اعجابكم، ويا ريت تشتركون بالقناة واعجاب ولايك حلو مثلكم. جبت بيضة وكاس شوفان وموزة وياهم بيكنج باودر وياهم فانيلا وخاشوقة كاكاو وخاشوقة بذور الشيا. عندي قلاص مي، خلطتهم بالخلاط، وياهم دبس ايضا تمر خاشوقتين. خلطتهم بالخلاط وخليتهم بكاسة، يعني من كثر ما هي سهلة بكوب، خليتهم بكوب وشويتها بأكواب يعني، وخليت فوقاها الحبيبات الكاكاو وطلعت من الفرن. ويا ريت يعني تجربوه لان كلش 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 فعلا طيبة. لا تنسون الاشتراك والتعليق واللايك الحلو مثلكم على حتى يوصلكم كل شيء جديد من عندي. مع السلامة.